صباح الخير. لما صانع محتوى بيكون بيقدم محتوى كويس، سواء كان محتوى ديني أو محتوى علمي، وبيقول فيه معلومة أو كلمة وفعلا انت شايف ان انت هتستفاد منها أو استفدت منها، حتى لو مش انت غيرك هيستفاد منها. يا ريت بلاش نسيب الموضوع اللي بيتكلم فيه ونبص على طريقة كلامه أو على إنه غلط في الكلمة الفلانية أو الحرف الفلاني أو طريقة لبسه أو طريقة كذا أو طريقة. نبطل ننتقد الشكل العام. ركز في المحتوى اللي هو بيقدمه، ركز هو عايز يوصل لك ايه معلومة. يا سيدي اللي طالع بيوصل لك المعلومة ده سفيه، لا يدرك هو بيعمل ايه، لا يدرك هو لابس ايه، هو قايل ايه، ان كان هو من وجهة نظره، ما احنا مش كلنا ملايكة يعني. ولكن بص على المعلومة اللي بيقدمها لك وراها ايه. ربنا رزقه بمعلومة، ربنا اداله علم في جزء معين، ربنا فتح عليه في حاجة معينة، هو طلع يقولها، هو بحث ورا المعلومة، هو دور وتعب ورا المعلومة. بديهي ان هو طالع يقول يغلط ويعيد مرة واتنين وتلاتة، وبديهي ان هو ممكن يقول معلومة او ينطق جملة غلط او يتكلم يقول آية في القرآن مش قادر ان هو يجودها صح زي ما حضرتك او حضرتك متعلماها، او زي ما انتي بتعرفي تقريها. ربنا انعم عليكي او انعم عليك انك بتعرف تقرا القرآن صح. مش معنى ان انا مش عارفة او مش عارف اقرا بعض ايات القرآن صح، ولكن ربنا رزقني تفسيرها، رزقني ان انا اعرف ان انا اقولها. اكيد هو الافضل لو انا طبعا انطقها صح واجتهد ان انا انطقها صح. بس حتى لو يعني حتى واحنا لما بنيجي نصور اثناء التصوير، حتى لو انا حافظه الايه، حتى لو انا قررتها اكتر من مره وسمعتها اكتر من مره، غصب عني وانا بصور بغلط فيها. أنا بتكلم عليا كمثال، وعلى خدوا بقى ده مثال على ناس كتير بيعملوا محتوى كويس جدا، لكن باخد بالي في التعليقات وفي الانتقادات ليهم، ايه ده انت بتقول كذا، ايه ده انت بتقولي كذا. ماشي، قولها بطريقة كويسة، قولها بطريقة ما تحسسش اللي تعب وعمل محتوى كويس ان هو ولا كأنه عمل حاجة، ما تحسسهوش ان هو حد غلطان وانت ازاي. هل انت قادر تطلع تقول نفس الكلام اللي هو قاله او اللي هي قالته او ايا كان؟ بطلوا تنتقدوا لمجرد النقد، انت بتأذي غيرك وبتأذيه نفسيا ومعنويا، وبتأذيه انه يفكر يدور على معلومة تانية لا غيره يستفيد او لا هو يستفيد منها. نحاول بس نبقى كويسين في ردودنا في تعليقاتنا، ما نحبطش اللي قدامنا. او اضعف الايمان، انت شايف ان اللي قدامك ده بيغلط، ادخله خاص يا سيدي ونبهه ايا كان، بس ما تحركش حد بيعمل حاجة فيها استفادة وتسيبك من الجوهر وتبص على المنظر، يعني على المظهر اللي قدامك بس. هو ده كل الموضوع. شكرا.